Comme toujours, avec vous, votre professeur Moni Boujnen, et toujours, je vous souhaite tout ce qu'il y a de mieux et bonne chance pour vous tous. Alors, où est-ce qu'on est arrivé? Idiote. Idiote, j'ai dit que vous savez très bien qu'est-ce que c'est. C'est dépourvu d'intelligence. C'est une personne qui est dépourvue d'intelligence. مجردة من الذكاء. ما عندهاش الذكاء، ما عندهاش لو بون سونس، irréfléchi، ما كتفكرش. واحد الشخصيه اللي مجرده من الذكاء ومن لو بون سونس. Cette personne, on l'appelle idiote. Elle est idiote. C'est vrai, comme j'ai dit la dernière fois, on sait qu'est-ce que ça veut dire idiote, mais est-ce qu'on est capable de donner une définition? C'est ce qu'il faut apprendre. Extraordinaire. Alors, extraordinaire, quelque chose qui sort de l'usage ordinaire, quelque chose qui est exceptionnel, qui étonne par sa bizarrerie, c'est-à-dire hors du commun, remarquable. شي حاجة اللي خارجة على العادة، خارجة على المألوف. tellement elle est bizarre كتولي extraordinaire، خارجة على المألوف، elle est bizarre، غريبة، غير مألوفة. Alors nous avons cadavre. Cadavre, maintenant, là, vous savez très bien qu'est-ce que ça veut dire. On l'a vu plusieurs fois. Cadavre, c'est le corps d'un homme ou d'un animal mort. Ici, quand on dit un homme, on ne veut pas dire un homme et pas une femme. Ici, un homme, ça veut dire insan. Un homme, كنقصدوا به الإنسان، ما كنقصدوش به راجل ولا ما، كنقصدوا به إنسان بصفة عامة. يعني le cadavre, c'est le corps d'un homme، هو جسم واحد شخص إنسان أو حيوان اللي كيكون ميت. ملي انسان ولا حيوان كيكون ميت، هذاك الجسم ديالو كنقولوا ليه، لو كور ديالو كنقولوا ليه كادافر، يعني جثه. tirer au sort. Le tirage au sort, c'est faire désigner quelque chose par le hasard. D'accord? tirage au sort هي القرعه. d'accord؟ ملي كدير القرعه وكتجي في شي واحد باش جات فيه، ماشي جات فيه حيت هو واعر ولا احسن من الاخر، لا، جات فيه باغازار، بالصدفه. كنكتب 5 سميات، 5 ديالنا حنا ب5 بينا ولا ب6 بينا، كنخلط وكنهز وحده بالصدفه، كنتعزل انا ولا كتعزل انت ولا كيتعزل هو. هذاك اللي تعزل راه ماشي هو احسن من الاخر، راه صدفه، سي لو هازار. alors ça s'appelle un tirage au sort. اشنو جاب tirage au sort l'histoire ديالنا، l'œuvre ديالنا؟ لي غارد فاش شافوا لو كادافر ديال بولينيس، لقاو فيه لا تيغ، لقاو مكبوب عليه شويه ديال التراب من الفوق. فاش جا واحد فيهم باش يقولها الكريون، قال ليها ودي راه حنا شفناها، وباش ما نخليوش لو كادافر بوحدو درنا ان تيراج او سور، وجا فيا انا باش نجي نقولها لك. يعني باش واحد يجي يمشي عند كريون يقول ليه فوالا راه هاسكي سي باسي، هاسكي سي باسي، ما كانش بامكانه يجي حتى يديروا تيراج او سور ويشوفوا شكون فيهم اللي غيجي فيهم وغيدي يجي يقولها لهم. لي ريت شنو عندها الدخل ديالها عندها في ليستوار ديالنا؟ هو ان ما بغاش كريون، ما بغاش بولينيس يتدفن وتعطيه المراسم ديالو، الوغ كو انتيغون فاش حاولت تدفنو سولون لي ريت، يعني على حسب تقاليد، على حسب مبادئ تاع الدفن. d'accord? alors c'est un ensemble de règles et des cérémonies، احتفالات و طقوس، voilà، طقوس اللي خاصة qui se pratiquent dans une communauté religieuse comme des coutumes. يعني les coutumes هما تقاليد، les habitudes. d'accord? alors les rites هي مجموعة ديال القواعد ديال طقوس دينية. d'accord؟ alors هي ماشي غير بغات تكب عليه التراب وصافي، بدات كتكب عليه التراب بالطريقه سولون لي ريت، على حسب طقوس دينيه. بحال حنا مثلا ملي كنبغيو ندفنوا شي واحد، ماشي غير كنعسوه في القبر وكنبداو نكبوا عليه التراب، بيان سور كاين طقوس، كاين دي ريت، يعني خصو يديروا على جنبو وعلى جنبو اليمين، وعند راسو كنحطوا حجره كبيره، وعند رجليه كنحطوا حجره صغيره. d'accord؟ c'est ça les rites. alors braver. هنا braver ça veut dire affronter sans peur quelqu'un ou quelque chose. ملي كتواجه شي واحد من دون خوف، d'accord؟ quelqu'un ولا quelque chose، شي حاجه ولا شي شخص كتواجهه بدون خوف، tu l'affrontes، كتواجهه، ça s'appelle braver. اشنو داخل braver هنا في l'histoire ديالنا؟ c'est quand Antigone a bravé la loi de Créon, de son oncle.
قانون ديال كريون قال اللي حاول يدفن بولينيس il sera condamné à mort. هي حاولت الى بغافي هاد لا لوا و حاولت تدفن خوها يعني الى افرونتي كريون الى بغافي الى ديزوبيي وواجهت كريون ووقفت ضد القرار ديالو. l'innocence c'est pureté de quelqu'un qui ignore le mal. سي واحد الشخص اللي ما كيعرفش شنو هو لو مال، ما كيعرفش يادي داكوغ. l'absence de culpabilité وماشي مسؤول، عدم المسؤوليه في ارتكاب الجريمه مثلا. نايفتي شي واحد اللي على نيته داكوغ. هذه لينوسونس عندها هاد المفاهيم. عندنا المفهوم الاول تاع البراءه اللي هي براءه من الجريمه، شي شخص اللي بريء من الجريمه. وكنقولوا على الشخص اللي طيب بزاف داكوغ، اللي ما عندوش احساس ما كيبغيش يادي، ما كي نيه وحده داكوغ، ما عندوش لو مال في قلبه. هذا كنقولوا الى انوسون، بريء على نيته كما كنقولوا نيه وحده. الوغ هو بريء من هذه الناحيه، وكاين البريء كنقولوا البراءه من شي جريمه. الوغ gueuler c'est parler ou bien chanter très fort ou bien hurler de douleur ou de mécontentement. c'est-à-dire ملي كتغوت بالجهد بحال مضارب، سواء تقدر تكون في بارلي، تقدر تكون في شونتي تري فور، المهم ولا hurler de douleur ولا ملي كيكون فيك لي دولور، هادو كلهم داخلين في هذه القضيه هذه ديال gueuler. alors témoin c'est personne qui a vu ou entendu quelque chose ولكن qui peut éventuellement le certifier. لو témoin هو واحد الانسان اللي كيكون شاف ولا سمع شي حاجه ويقدر يشهد بها ويأكدها، وملي غيشهد بها ويأكدها بيان سور هذه غتكون في صالح واحد الانسان ولا ضد واحد الانسان، هذا كيتسمى الشاهد، شي واحد اللي يشهد. لو باج قلنا لو باج اشنو الدخل ديالو هنا هو بعدا لو témoin لو غارد فاش كان كيهضر مع كريون كيقولوا حنا راه كنا حاضين مزيان وهادي وما عرفتش كيفاش طرات شي واحد جاك بالتراب وهذا وحنا راه حاضين وانا داير خدمتي وانا وعندي لي témoin. تقدر تسول لي témoin داكوغ. لي باج قلنا شحال هادي anciennement c'était un jeune noble homme ou la garçon ou la personne qui est placé au service du seigneur. يعني واحد انسان نوبل معقول مزيان اللي كيكون في خدمه لو سينيور، يعني في خدمه الراس الكبير كو سوا غوا ولا غوفرنور ولا داكوغ. alors la trahison هي الخيانه، هي الغدر اون جينيرال بصفه عامه. الغدر والخيانه سي لا trahison. شي حد غدر شي حد كنقول لك tu m'as trahi ou bien je t'ai trahi، غدرتيني ولا غدرتك، خدعتيني ولا خدعتك. ولا كاينه الخيانه ديال البلاد، تخير سون بي داكوغ. علاش انا قلت تخير سون بي؟ حيت عرفنا بلي بولينيز كان واحد الوقت ساعه بواحد 3 ديال لي برانس باش يهجموا على تيب. هذه كتسمى بحد ذاتها خيانه ديال البلاد، خيانه de son pays. alors c'est une cause etc. c'est un manquement à une promesse ou quand tu donnes une promesse et tu y renonces، كتعطي واحد الوعد وكترجع فيه. هنا c'est une trahison ولا un engagement criminel contre la sécurité de l'État. هنا concernant l'État ou le pays وهذا كتسمى خيانه ديال البلاد. alors le désespoir جايه العكس ديال espoir. désespoir يعني خيبه الامل، ملي ما كيبقاش عندنا ليسبوار، ملي ما كيبقاش عندنا الامل، سي لو ديزيسبوار. ça veut dire le manque d'espoir, le fait d'être découragé d'accord. وهذا الشيء اللي كنتمنى ان ما يكونش عندكم وعمركم توصلوا ليه هو لو ديزيسبوار. عمرك في حياتك تقول je suis désespéré، صافي ما بقاش عندي الامل، انا je suis incapable، انا ما قادرش ندير هذيك الحاجه. نسى هاد الهضره هادي، دير في راسك دائما tu es capable. وشوف واخا يكون عندك ليسبوار تاع 0.099% ديال واحد الحاجه خصك ديرها، لان كاين فيها ليسبوار. سي فري كو قليل مي كاين كوميم، راه كاين ماشي بحال ما كاينش. وهذاك ليسبوار غالبا ملي كتلعب هذيك الورقه اللي باقا عندك غالبا كتكون رابحه. الوغ حيدوا منكم لو ديزيسبوار، ما تعرفوش هاد لو مو ما يكونش عنده
بلاصه في القاموس ديالكم. هنا اشنو جاي يدير في ليستوار ديالنا؟ بزاف د الحوايج. جا الانتيغون وجا اوسي جا ليهم كاملين الانتيغون كريون اسمان كلهم. بحال دابا اي واحد كنحاول يقنع انتيغون باش il renonce à ce qu'elle voulait faire وهي elle n'a pas voulu, elle n'a pas accepté. Ça fait c'est le désespoir. Ça fait مثلا اسمان كانت كتعيا تقنع في اختها باش تراجع، ما تراجعاتش، هي تجي عندها قالت لها صافي حتى انا معاك، حتى انا غنمشي انا وياك ندفنوا خونا ونموتوا انا وياك. هذا في حد ذاته ديزيسبوار، ما بقاش عندها الامل انها تقنع انتيغون. كريون براسو كريون بقى شحال هو كيقنع في انتيغون، يقنعها بشتى الوسائل باش تراجع. وصافي ملي عرف تيب راه واقف في الباب، الناس كلهم تاع تيب واقفين في الباب وهي هضرات والخبر غيبدا ينتشر، هزها وعطى قال لي كاع صافي ديوها بوغ ليكزيكوتي. صافي سي لو ديزيسبوار. ايمون عاوتاني فاش بقى كيطلب في باه كيطلب وما قدا والو، اوسي سي لو ديزيسبوار. فهمتي؟ الوغ هاد لو ديزيسبوار سا هو واحد من بين لي سوجي اللي حنا موجدينهم ان شاء الله بوغ لا برودكسيون اكريت، لانه يقدر يتحط بوركوا با. فين وصلنا la trahison, le désespoir, voilà. Le bourreau, c'est une personne qui infligeait les peines corporelles prononcées par une juridiction répressive, ou là, notamment la peine de mort, ou là, tortionnaire, personne qui maltraite quelqu'un. شي واحد اللي كيعذب كلكان، اللي كيكرفس كلكان، وغالبا هذاك الشخص اللي كينفذ الحكم الخايب في كلكان. يعني ملي كتحكم عليه بالعصا ولا كتحكم عليه كاع بالاعدام مثلا، الشخص اللي كينفذ هذا الشيء، اللي كيعطي هذه العقوبه لهذا المسجون، هو كيتسمى لو بورو. داكور. الوغ l'amant c'est la personne avec qui une femme a une relation sexuelle mais en dehors du mariage. يعني هو الشخص اللي المرأة يمكن تكون عندها معاه علاقة بيان سور ماشي صداقة، علاقة حميمية، ولكن خارج إطار الزواج. هنا كيتسمى لامون. داكور. ماشي لامورو، ماشي لو ماري، ماشي سي لامون. الوغ بولي حنا عارفين كيف دير بولي، هي مربي مؤدب مخلق. Alors il faut essayer de le dire en français. C'est une personne qui observe les usages, les règles de la politesse. Il est une personne qui observe les usages, les règles de la politesse. Courtois قلنا شي واحد اللي مربي مخلق courtois. Rouge, bien sûr, rouge. Non, c'est très bien, c'est la couleur rouge. Mais ici, dans notre histoire, quand on a parlé des gardes, d'accord, et les soirées, que ce soit les soirées des gardes ou bien les soirées de Polynice, d'accord. Alors, lorsqu'il partait, الوقت كان كيمشي les bars باش يشرب le vin rouge, aussi les gardes كانوا كيهضروا على les soirées وعلى le vin rouge. Alors ici rouge ça veut dire le vin rouge. يعني rouge كنقولوا حنا الروج شراب احمر. يعني c'est un vin qui est obtenu à partir de cépage rouge. Après bien sûr la fermentation alcoolique complète. تخمير. يعني هذاك لو فان روج اوبتوني ملي كيجينا من مجموعه تاع العنب. داكور. العنب احمر، مجموعه تاع العنب احمر، من بعد ما درنا ليه لا فيرمونطاسيون الكوليك، يعني التخمير الكحولي، كيتخمر تماما واحد المده باش كيعطينا هاد لو فان روج، يعني هاد الشراب. ريغولي سي رير، s'amuser beaucoup. ريغولي هي كتبقى اون ريغول، كنضحكوا اون s'amuse تو. هذا ريغولي جاتنا بيان سور من ليستوار فاش بدات، فاش كنهضروا على انتيغون وكنهضروا على اسمان مع ان جروب دو غارسون، ولا مع دي غارسون كانت اون تران دو ريغولي دو رير، ولا مع ايمون اوسي واحد اللقطه كانت مع ايمون. لي مونوت ce sont des bracelets métalliques avec lesquels on attache les poignets des prisonniers. هما واحد براسلي دمالج ميتاليك اللي حديديه اللي كنربطوا بها لي بواني، المعصم ديال السجناء، يعني كنقولوا حنا المينوت. داكور. هو دي براسلي بحال دمالج اللي كنديروهم في المعصم في لو بواني ديال لي بريزونيي باش ما كيهربوش بيان سور. الوغ
عندنا هنا ليدي. ليدي هو نوع من واحد العقده، بحال بغيتي تقول عقده كتقال ولا ميثاق كيتعطى. بحال دابا sous l'ancien régime شحال هادي c'était l'acte législatif émanant du roi et concernant une seule matière. يعني كنخرج بحال دابا ليدي هنا احنا ديالنا شنو هو فاش كريون قال راه اللي حاول يدفن، يعني كتبها كبيره، اللي حاول يدفن بولينيس راه يسوغا كونداني ا مور. داكشي علاش فاش شدوا اونتيغون وجابوها ويقول لها واش كانت عندك فيه كرا على ليدي، يعني على القرار اللي كتبت اللي خرجت التعليق اللي خرج ان المرسوم كيسمى بحال المرسوم القانون البند مثلا ان اللي حاول يدفن غادي يغتقتل. قالت لي ايه كان عندي علم. Alors la servante c'est la femme ou la fille à gage employée aux travaux domestiques. Ce sont les domestiques. اجت عندنا لا سيرفونت اشنو عندنا علاقه بها هنا. اونتيغون فاش فاقت بكري قالت لها لا نوريس قالت لها سي با نورمال، قالت لها اون برانسيس كي سو ريفي افون لي سيرفونت، انا اميره كتفيق قبل الخدم. الوغ لورغوي هو اش غادي نقول لك، لورغوي ماشي تكبر ولكن هرب لي لو مو اون عرب، هربت لي الكلمه بحال تكبر ولكن شي واحد كي اورغويو، شي واحد اللي ما كيرضاش، اللي نفسه عندها واحد الكلمه بالعربيه اللي سهله ما مشات لي من بالي دابا. c'est un sentiment exagéré de sa propre valeur, sentiment de dignité تاع الكرامه. d'accord la fierté، الانسان فخور، الفخر، فوالا سي لورغوي، الفخر والكرامه، ان ما كترضاش انت محتاج واحد الحاجه من واحد الشخص وما غتخسر والو، غادي غير تقولها ليه وغيتحل لك المشكل، ولكن ما كتقدرش باسكو تو اورغويو، ما كترضاش، متكبر. فوالا لو مو علاش كنت كنقلب قبيله، شي واحد اللي متكبر اورغويو، داكور، عنده عزه النفس، عنده كرامته فوق من كل شيء، عنده شخصيته فوق كل شيء، ما كيتنازلش، ما يمكنش ليه يتنازل نهائيا، لا مقبل كرامته ما كيقدرش يتنازل. هنا بيان سور سي اونتيغون هي اللي ما بغاش تنازل نهائيا، رغم ان كل شيء قال البيرسوناج اللي عندنا حاولوا يقنعوها باش تراجع على الفكره اللي عندها، مي الي اورغويوز، ما كترضاش وما كتنازلش. Sauver, on sait très bien ce que ça veut dire sauver, mais on apprend à le dire en français, c'est tirer quelqu'un du danger. Sauver هي كتعتق، sauver quelqu'un هي عتقتيه، ولكن باش نتعلم نقولها en français c'est tirer quelqu'un du danger، كنجبد واحد الانسان من الخطر، ولا tirer quelqu'un de la mort، ولا نحيي شي واحد من الموت، ولا tirer quelqu'un du malheur، ولا نعتق شي واحد من الحزن. alors كما حيت شي واحد من هاد الثلاثه، مالور ولا لا مور ولا لو دونجي اللي هو الخطر، كتسمى جو لي سوفي. gouvernail c'est l'appareil constitué d'une surface plane orientable verticale et servant à diriger un navire. هنايا هاد الgouvernail نورمالمون سي الآلة اللي كتكون في النافير، اللي كتعتق، داكوغ، اللي هي اللي كتكون كتحاول تصوفي لو نافير، سيتادير كتكون مصيبه واحد بحال اون بار، بحال البارير في لا سيرفاس الاولى ديال النافير، باش كديريجيه، باش كتقيد هذاك لو نافير، هذاك المركب. Alors l'équipage هنا l'équipage بحال l'ensemble du personnage embarqué sur un navire، هو المجموعه تاع الناس اللي خدامه في هذا المركب هذا مثلا، ولا في ان افيون. هذا l'équipage كله كيتسمى l'équipage، كل سواء في المركب ولا في لافيون. terressaillir c'est sursauter، كتبقى تنقز بالفرحه، sursauter en particulier، ولا sur le coup d'une émotion، شي فرحه ايموسيون، شي احساس جات كتسمع شي حاجه كتبقى تجي لقدام وترجع للور وتجري وتنقص، هذا الاحساس اللي كيجيك بالفرحه ملي كتسمع شي خبر زوين ولا شي حاجه، كتسمى تريسايير. الوغ فيتار هو واحد الشخص اللي قصيري، كما كنقولوا قصيري ديال الحفلات، جايه من لا فيت ديال لي سواغي وديال لو تيرم فاميلي، هو
ou signifiant une personne qui fait la fête. D'accord. هادشي على من فطار كريون كان كيهضر مع أنتيغون كيقول لها بلي بوليميس سيتي ان فطار، يعني واحد الانسان قصيري كل ليله كيمشي يشرب ويقصر ويشطح ويضحك ويلعب وهذا، يعني ما كانش شي واحد مسؤول كيحاول يقول لها هادشي باش يكرهها فيه، باش ما تقتلش راسها على مقبلو، باش ما تضحيش براسها على مقبلو، باش يبين لها بلي راه هو ما يستاهلش هاد التضحيه اللي انت باغا ديري على مقبلو. سوبليي كلكان هي كترجى واحد الانسان، كتوسل ليه، كتطلبو، ولكن ماشي غير كتطلبو، كترجاه يدير ديك الحاجه. سي دوموندي كيلكو شوز ا كيلكان مي افيك انسيستانس. داكور. c'est-à-dire كتانسيستي عليه بزاف، كتسوبلي، ماشي غير كتطلب، ماشي غير tu demandes. Somnambule, c'est qui est en proie ou somnambulisme, c'est-à-dire activité inconsciente, mouvement coordonné, déambulation, c'est-à-dire se produisant pendant un sommeil. اللي كيطرا لينا الحاجه اللي كانت لاكتيفيتي انكونسيونت، غير ما كنتحكموش فيها، واحد لاكتيفيتي اللي ما كنتحكموش فيها، الحركه ما كنتحكموش فيها، اللي كتجينا في الوقت اللي كنكونوا حنايا ناعسين. الوغ ميبريزي هي كتحتقر. ميبريزي كيلكان جايه من لو ميبري، شفنا لو ميبري قبيله. ميبريزي لو فيرب ميبريزي هي تحتقر واحد الشخص. افوار ou témoigner du mépris pour quelqu'un. كتشعر le mépris pour quelqu'un. كتشعر بالاحتقار envers une personne ou la quelque chose, ou la négliger ou la déprécier. mais هي الاحتقار. honte هي الحشومه. d'accord. la honte هي الحشمه. c'est un sentiment pénible provoqué par une faute commise. بعد مرات كدير tu commets une faute وكتحس بلا honte، كدير شي حاجه حشومه ما كدارش وكتحس بلا هونت. بعد مرات كتكون قاصد دير ديك الحاجه، ولكن بعد مرات كدار بلا ما تقصد، كتحس بواحد الحشومه كبيره كتحشم. الوغ سا سي لا هونت. بار اون humiliation. ملي شي حد كيكون humilié بيان سور راه غيحس بالحشمه، ou bien par la crainte ou bien action parole qui provoque un sentiment de honte ou scandale. بعد مرات كيقدر واحد الانسان كيعطيك واحد لا بارول، واحد الكلمه، ديك الكلمه ولا كيسولك سؤال مثلا اللي كيحشمك. داكوغ. كيحشمك. كاين اللي كيكون قاصد انه يفو توميليي، باغي يحشمك قدام الناس، باغي يستهزئ منك قدام الناس. كاين اللي ما كيقصدش، كيقول لك شي حاجه ما كيقصدش و سا بو كوزي تا هونت، كتقدر تحشمك. هنا لا هونت شنو عندنا هنا؟ فاش أنتيغون سولاتها لانويز قالت لها اسكو تو ان امورو، الاخرى قالت لها وي جي ان امورو، هي قالت كيل هونت على حشوميه، قالت لها زعما انت مربيه ومخلقه وهذه وانا اللي ربيتك ووعدت ماماك باش نتهلا فيك ونربيك احسن تربيه وتقولي لي بحال هكا، سي لا هونت، زعما انت تكوني الحشومه ديال العائله ديالنا. Se taire, c'est garder le silence. Se taire هي تسكت، garder le silence, ne pas divulguer un secret. واحد الوقت أنتيغون كانوا كيهضروا معاها وكانت ساكته وما كانش باغا تهضر وما باغاش تجاوب. بلي. alors plaie هي الجرحه. d'accord. plaie c'est une déchirure provoquée dans les chairs par une blessure. هي واحد تقطيعه كتكون في الشير في اللحم. d'accord. par une blessure بواحد الجرحه ولا brûlure ولا abcès. abcès هي اللي كتقيح لينا شي حاجه. alors هنا كتقدر تكون جرحه وكنقولوا عليها حتى الفتحه. الانسان اللي كيدير شي اوبيراسيون وكيفتح ولا شي حاجه سي اون بلي. étreinte c'est l'action d'étreindre, c'est-à-dire serrer fortement quelqu'un avec ses membres. كتعنق شي واحد بجد، serrer quelqu'un dans ses bras en témoignage d'affection, d'amour et d'affection. هاد لو فيرب هنايا وهاد لو مو وهاد لو نو étreinte اشنو جا كيدير عندنا هنايا؟ سي أنتيغون فاش كانت باغا تهضر مع ايمون مشات عنده وعنقاتو بزاف وبدات كتهضر معاه. واحد الوقت تقول لي عنقني بالقوه ديالك كلها، وسي فري هو عنقها ويقول لها هذه اخر زعما الماكسيموم كو جو بويس فير، اخر حاجه اللي نقدر نعنقك بها. نو سي كي ني با فيتو. نو شي واحد اللي عريان ça veut dire il n'est pas vêtu, il n'est pas habillé. vêtu قلنا قبيله جايه من الفيتمون، كنقول il est vêtu d'un pantalon noir et chemise blanche مثلا، il est habillé d'un pantalon noir ou chemise blanche, c'est-à-dire il est vêtu. alors vêtu c'est le contraire de nu, mais nu ça veut dire qu'il n'est pas vêtu.
Alors, la dernière partie, la foule. La foule, c'est une réunion et on est en même lieu, c'est-à-dire un groupe de personnes dans le même lieu, d'un très grand nombre de personnes, le commun des hommes pris collectivement. يعني الجوقة حنا كنقولوا الجوقة. اشنو جاب لا فول لهاد ليستوار ديالنا فين كاينه لا فول؟ هي ملي كريون كان باقي عنده اسبوار انه يعتق اونتيغون، وملي غيعلموه يخبروه يقولوا ليه باللي راه كاينه لا فول دوفون لا بورت دو بالي، راه كاينه الجوقه تيب، الجوقه ديال تيب كلها، السكان ديال تيب كلهم مجموعين قدام الباب. يعني صافي راه ساقوا الخبار باللي راه اونتيغون كي ايسايي دونتيغي سون فخير، وراهم جايين باش يشوفوا تنفيذ الحكم. يعني صافي هو خاصو ينفذ الحكم، ما بقاش عنده فين يتراجع لان سي ديجا ترو طار. envahir c'est pénétrer par la force. envahir une classe يعني دخل هجم عليها كما كنقولوا. envahir كتدخل شي بلاصه par force، يعني بحال كتهجم عليها. d'accord, c'est pénétrer هي entrer par la force, avec force on entre dans un pays pour l'occuper. كندخل نهجم على واحد البلاد باش نستعمرها وباش ناخذها. c'est envahir. palais bien sûr c'est القصر، هو القصر. vaste somptueuse résidence d'un roi, c'est la résidence d'un roi ou là d'un chef d'état ou là un personnage de marque d'un riche particulier. دابا كان شحال هادي لو بالي كيكون غير ديال لو روا ولا شيف ديتا، دابا كتقدر تلقى في بعض البلدان ان غير شخص ثري بزاف، فاحش الثراء، لاباس عليه بزاف بزاف، كتقدر تلقى عنده قصر، كتقدر تلقى عنده ان بالي، ما بقاش مقتصر غير على الملوك. alors souiller c'est salir quelqu'un، توسخ شي واحد، déshonorer quelqu'un. d'accord، توسخ السمعه ديالو، تمس ليه الشرف ديالو، يعني تهضر عليه بالخيب وتشوه ليه الشرف ديالو وتشوه ليه السمعه ديالو. murer جايه من كلمه mur الحيط، ça veut dire enfermer quelqu'un dans un lieu dont on bouche les ouvertures ou dont les issues sont bloquées. هي ملي كنحبسوا واحد الشخص في واحد البلاصه اون بوش لي زوفرتور، كنبوشيو الفتحات لي زوفرتور، فين ما كان شي فتحه في هذاك البلاصه اللي سدينا عليه كنسدوها، يعني كنبنيو عليه. اشنو علاقه هاد الميغي باللوفر ديالنا؟ هذا هو الحكم اللي كان صادر في حق اونتيغون. الحكم اللي صدر فيها ماشي غير الموت عادي، الموت اللي كان صدر في حقها هي انها تدفن حيه، وتدفن وتسد ويديروا عليها لي دال ويبنيو عليها، لانه هو كان كيقول انها بالنسبه لهم غتكون انسانه خائنه، وخائنه ما خص افيك لو طون تدفن تحت واحد الارض، وديك الارض تنبت فيها الزرع اللي غياكلوا داكشي. الوغ هما باش يمنعوا ان الدم ديالها، الارض تلطخ بالدم ديالها، غيسدوا عليها في واحد القبر، يديروا لها لو مور، يفون لا موري، ويسدوا عليها تماما بلي بلاك، بلي دال، بالدالات، ويسدوا عليها كاريمون. مي بيان سور هما ما طبقوش هذا الحكم، يلاه هبطوها باش يطبقوا هذا الحكم. وملي سولات هي لو غارد اشنو غيطرى ليها، سولات واش صافي مال ولا لا، واش الانسان كيتعذب بهذه الطريقه الموت ولا لا. ملي عرفات كيفاش غيقتلوها ما شافت راسها ما غتقدرش، اولا حيت الي اورغويوز، قلنا ما كترضاش ونفسها وكرامتها ايتو. قالت لك الا كنت غنموت نموت، غيقتلوني اللهم نموت انا راسي. اولا ملي غتشنق راسها غتموت سيغ بلاص ما غتعذبش، ولكن ملي غيخشيوها هما في القبر ويسدوا عليها مده طويله عاد غادي تموت، غادي تعذب. الوغ هي بوغ دو ريزون دارتها باش ما تعذبش، وما رضاتش حيت الي اورغويوز، بغات هي تطبق الحكم قبل ما يديروه لها هما. تومبو c'est le monument élevé sur la tombe d'un mort. هو داك لو مونيمون اللي كيكون élevé فوق من القبر ديال واحد اي شخص اللي كيكون ميت. nuptial c'est relatif à la cérémonie du mariage ou du jour du mariage conjugal. علاقه اللي relatif لاي احتفال، ولكن احتفال خاص بالمارياج وبنهار المارياج، ماشي احتفال اللي شفنا جنائزي بحال قبيله. كورفي حنا كنقولوا الكرفي، كنضرب الكرفي يعني كنضرب تماره. سي ان ترافاي كي بينيبل،
d'accord. C'est un travail pénible et rebutant imposé à quelqu'un اللي مفروض على شي واحد. اللي كديرو انت لخاطرك كيكون شي خدمه كبيره درتيها لخاطرك ما كتشوفهاش كورفي، كديرها افيك بليزير. ولكن ملي كيفرضها عليك شي واحد كيتسمى ان طرافاي بينيبل، صعيب عليك وثقيل عليك والي امبوزي، مفروض عليك من عند شي واحد، مفروض لشي واحد من عند شي واحد. هنا كيتسمى كورفي. هاد الكورفي هو كنقولوا حنا بالعربيه الكرفي، كيقول كيضرب الكرفي جايه من كورفي. Et ben voilà mes chéris, on a terminé. Céline a le vocabulaire اللي كاين في Antigone en général درناه. ou bien sûr comme je vous ai promis كيف ما وعدتكم الوليدات اللي طلبوا مني نفرقهم ما نخليش هكا مجموعين، نجبد لو شون ليكسيكال كاع الفوكابولير اللي خاص بالامور نديرو بوحدو، كاع الفوكابولير اللي خاص بلا سوليتود نديرو بوحدو، كاع الفوكابولير اللي خاص بلا فيولونس نديرو بوحدو. ان شاء الله جو في لو فير بيانتو ان شاء الله. ما تنساوش اي حاجه بغيتوها خليو لي دي ميساج. واحد فيكم يتكلف بلو جروب يجمع الدراري في الوقت اللي غيتكونوا باغيين لو لايف واشنو بغيتوني ندير في هذا لو لايف وعلموني وان شاء الله ما يكون غير الخير. حنا مان دون لا مان اون فا y arriver. هاد الجهه ان شاء الله غناخذوها افيك اون تري بون نوت اللي هو غيسهل علينا الباك ان شاء الله كما قلنا باش نفرحوا كاملين وباش نفرحوا مهماتنا كاملين ووالدينا كاملين. ميرسي بوكو لي زانفون، جو vous aime très fort. à bientôt.